ليه بتعملي فيها كده؟ والله حرام عليكي. هو انتي ما عندكيش قلب؟ معقولة شقة ابنك اهم من رحيله؟ الكلام ده تم تداوله دلوقتي بعد ما علا انطردت من شقتها، وحماتها طالعة بتتكلم وبتقول عن السبب اللي خلاها تعمل كده، تعاطف وانتقاد في نفس الوقت. هنشوف كل التفاصيل دلوقتي، ولكن في البداية ما ننساش نوحد الله ونصلي على نبينا عليه أفضل الصلاة والسلام، وندعي لإسماعيل عريس الشرقية بالرحمة وبالمغفرة. بنرجع تاني وملف علا وإسماعيل بيتفتح مرة تانية. طب ليه بعد 3 شهور من رحيله؟ ده بسبب الجيران واللي شافوه واللي حكوه واللي اتحصل فعلا. من بعد وفاة إسماعيل عريس الشرقية اللي توفى في حضن عروسته قبل ما يدخل بيها أو حتى ما يدخل شقتهم عموما، والناس كلها تعاطفت معاه أكنه واحد مننا واحنا عارفينه، واحنا أساسا عمرنا ما كنا شفناه. وبدأ الناس كلهم يقولوا يا ترى مصير علا هيبقى ايه. واتضح في وقتها ان علا هتفضل قاعدة في شقة زوجها لانها مش قادرة تبعد، لان ده نتاج حب 5 سنين. كان مسافر وبيكون نفسه وكانوا بيختاروا كل حاجة مع بعض. اظن الكلام ده كله معلوم لحضراتكم. ولكن الجديد في الامر ان بعد 3 شهور من قعدة علا، طبعا شقيق اسماعيل المفروض ان هو خاطب من قبل ما اخوه يتوفى. والكلام اللي طلع كله ان شقيق اسماعيل عايز يتجوز علا او هيتجوز علا، ده كله كلام لسبب ان هو بيحب خطيبته. علشان كده والدة اسماعيل رحمة الله عليه قالت لعلا كفاية قوي قعدتك في شقة ابني، انا لو عندي ابن تاني عايز يتجوز وفعلا على وش زواج الفترة اللي جاية، وان اللي حي يبقى من الميت. فاظن كفاية قوي قعدتك هنا ولازم تروحي على بيت اهلك. احنا ناس فلاحين وخلاص الناس بقت بتجيب سيرتنا. انت بنوتة وحلوة وفي عز شبابك ولازم هيجيلك يوم وتتجوزي. لما تقعدي في وسط البيت عندنا اكيد الشبهات بتزيد. وكمان في نفس الوقت انا عايزة اجوز ابني في نفس شقة اسماعيل رحمة الله عليه. ما انا مش ابني هيتغرب وكمان يموت ويبقى موت وخراب ديار. لا، انا ابني التاني يتجوز ويتهنى هو في شقة اخوه. طب الكلام اللي حصل ان شقيق اسماعيل يتجوز علا، كل ده خلاص. فعلا ناس كتير اقترحت هذا الامر رأفة بيها انها تفضل قاعدة في المكان اللي هي حباه، وكمان انها بنوتة ولسه حلوة، يعني لسه في عز شبابها. لكن برضو بنات الناس مش لعبة. هو كان خاطب بنت تانية وبتحبه وبيحبها وعايز يعيش حياته معاها، واحنا كلامنا هنا عن شقيق اسماعيل. الكلام ده تداوله بعض الجيران الموجودين في بلد اسماعيل رحمة الله عليه، وقالوا ان حماتها فعلا بتطردها. وعلا متمسكة وقالت مش هسيب حقي ومش هأبعد عن الشقة اللي تمنيت ان اتجوز فيها اسماعيل. انا ولا عايزة جواز ولا عايزة اي مراس تاني، بس سيبوني قاعدة في مكان اسماعيل عشان خاطري. وتداول الامر ما بينهم ما بين جدال لدرجة ان هم قالوا هنعمل قعدة عرفية علشان يتم البت في هذا الامر. قولولنا رأيكم يا جماعة، المفروض تعمل ايه؟ تمشي وتسيب الشقة ولا تفضل قاعدة؟ ورأيكم في موقف حماتها. طيب رأيكم ان شقيق اسماعيل يسيب خطيبته ويتجوز هو علا؟ ايه الامر؟ ياريت حضراتكم تنصحوها.